طلع حبايب، جبنا 2 قهوة من ستاربكس، أنا وحمزة. أنا وأنت. أنا وحمزة. وبدي تعطوني رأيكم باللبس اللي أنا جبته. لا تمام؟ أنا نقيته بس. okay لو سمحتي بعد شوي شوي. مرحبا حبايب، كيفكم؟ شو أخباركم؟ يا جماعة اليوم رح صوركم، راح أجيب لابني عرباية صغيرة مشان يتعلم المشي، عرفتوها؟ خليكم معي، رح صوركم كل شيء، وغير هيك رح صوركم كثير شغلات موجودة للعالم، العائلات، للأطفال الصغيرة، كل شيء يعني. bye bye. ب Baby Ross. حبايبي هلا وصلنا على Baby Ross. على Baby Ross؟ ايه والله ما بعرف Baby Ross ما Baby Ross. في ريال كمان، الريال هدول كلهم شغلات اولاد مع اطفال، راح افرجيكم اياها كلياتها، شيء مخيف يا جماعة. بس هون كله للاطفال. يلا خلينا ننزل من السيارة نفرجيكم كيف لبس حمزة، لا لابس هو، كيف نركب بالعرباية، كل شيء ان شاء الله راح افرجيكم. يعني لما نطلع، او عفوا لما في قياس 129 يورو، يعني 135 او 140 دولار، 170 دولار، 250 دولار. هاي حقها تحطها قدام البيت، تضل تناط من هون لبكرة. طلعوا هون المنظر بعرض بحسه ملعب طابة، يعني football football. حمزة راكب سيارته الصفراء مع لبسه الاصفر، ان شاء الله هاي راح اشتري له اياها، بس هلا ما بيقدر يقعد على ظهره، يعني هيك ظهره يكون بشكل قائم. راح اشتري له هاي الصفرة او اشتري له البي ام هاي ان شاء الله، باذن الله راح اشتري له اياها وقريبا، بس يصير عمره هيك شهرين تانيين. حبايبي هاي كمان على التحكم، يعني بتتحكم فيها مثل PlayStation، عرفت شلون؟ جماعة شقد في العاب للاطفال، اقسم بربي لو ابني بس هيك، المشكلة جبت له العاب وهلا بدي اجيب له كل شيء، بس ما عم تخليني سارة، هلا حتى يكبر شوي السيارة يعني ما بيقدر يقعد عليها. شوف السيارات، شوف الالعاب، شوف شوف الترتيب، شوف شوف شوف, شوف. هاي السيارة النسوانية يعني البنات، هديك راح اشتري لحمزة انا. حبايبي انا متحير اشتري هي، انا على اساس اجيب لي وحدة لحتى يمشي يتعلم المشي، احلى شيء هي، بس عجبتني هي، طلع مبسوط فيها. شو ماما اجيب لك هي؟ شو حمزة؟ هي يعني بدك؟ بابا بابا هي هي ما عم يرد. هي هاي شايفين؟ تحرك هيك يدفش حاله. هون بتدور كمان. شايفين ما احلاها؟ خالد هون هون. ليش؟ شو هاد شو هاد يا حمزة يا وحش يا بطل؟ شو مثلا نعمل؟ حمزة هاي تتدور. هلا بحكي معك طيب. حبايب اسف الشمس، ماني شايف اذا الكاميرا نظامية ولا مو نظامية، بس على كل الاحوال فتنا على محل ثاني ما لقينا شيء، ما في عربايات، يعني انا بدي اشتري له عرباية هاي، عرفتوها اللي بيمشي هيك لحتى يتعلم المشي، لانه صار عمره، اسف اذا الكاميرا عم تروح يمين شمال، ماني شايف من الشمس، صار عمره 8 شهور او 6 شهور او 7 شهور، ف بدي اجيب له عرباية لسه ما حدا ركبها من الاطفال، يعني شيء مميز، شيء ثقيل. هلا بنحط. بنحطه بالعربية. حمزة فايز فوته وهرب صراحة. هلا بنحطه بالعربية. يلا حبايبي نشوفكم بعد شوي. Let's go. طيب جبنا 2 قهوة من ستاربكس، أنا وحمزة. أنا وأنت. أنا وحمزة. ليه عم تعمل هيك؟ حمزة كانوا في حدا عم يحكي؟ شو برغشة مثلا؟ دبانة؟ عم تحكي معي؟ ايه؟ فكرت عم تحكي مع حدا تاني. طب ليش؟ مرحبا حبايب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ حبايب انا هلا وصلت البيت. انا كمان. انا هلا وصلت البيت. حبايبي جبت هاي لحمزة، هي هسه برجيكم اياها. هاي تنحط بالبانيو لما بدي احممه مثلا، بحط له هاي من هون رجليه تطلع يعني، وبيقعد فيها، ما ضروري تمسكه، بس تحطه وتخلي المي لحد هون يعني. هاي لانه إلها هون طابعات بيطبعوا فما تتحرك. وجبت له كمان، وهي بتنحط بالمي. وجبت له هاي يا جماعة الخير، هاي شايفينها؟ بس ما راح اركبها قدامكم، راح اركبها بعد شوي. بس بدي أقول لكم أنا بدي أركبها. كمان اشتريت اواعي، اشتريت اواعي، غيرت ال look تبعي، غيرت ال character، غيرت كل شيء فيني، ومن يوم ورايح راح اصير البس هيك، لانه ال character القديم خلص، الوزان وما وزان وجاكيته وهيك خلص، لبس مو طبيعي. فحبايبي خلينا نركب عرباية حمزة وارجع لكم. وهلا رجعنا حبايبي، هاي العرباية لحمزة، طلعوا طلعوا هاي العرباية هيك، بينزل فيها يعني مثل هيك مطاط وكذا، وهي بتطلع صوت، وهي بعد صوت بتطلع صوت. يعني الحمد لله اني جبت له شغلة، انا كثير مبسوط. مع اني يا جماعة جبت لإلي اواعي وجبت لإله اغراض، بس والله ماني فرحان لاواعي قد ماني فرحان لاغراضه، بحس حالي جايب لإلي. حبايبي هلا هاي، والمرة الجاية كمان راح اجيب له سيارة. يا محمد حطيت عيني على سيارة، سيارة فيراري صفرة، يعني بينت بال vlog، يلي تابع ال vlog. فهلا حبايبي راح فرجيكم اللبس اللي انا اشتريته، وبدي تعطيكم، تعطيكم، وبدي بدي تعطيني، بدي تعطيني، وبدي تعطوني رايكم باللبس اللي انا جبته. لا تمام؟ انا نقيته بس. okay لو سمحتي بعد شوي شوي. ليش عم تعمل معي هيك؟ والله يا جماعة أنا نقيت له إياه، ما بعرف شو صاير له. هذا اللبس الثاني. طبعا جبت ساعات وهيك وشغلات شو هدول؟ عفوا موتي حمزة، شو هدول؟ سوارات وما سوارات. فحبايبي يعني ما جبت طاقية ما okay. وجبت كمان كنزة او كنزتين، فانا ما راح اقدر البس كل يوم يعني، لاني بجد تعبت من الصبح عم صور وطاير من هون لهون. فاتمنى يعني يكون عجبكم اللبسة حلو. وحبايبي هذا كله ذوقي وانا لا هذا ما اخترته. وهي النظارات هدول انا نقيتهم. اتمنى تكون عجبتكم الحلقة حبايبي. لو سمحتي لا تحكي معي، في مجال تفضلي فوتي على الأوضة، يلا يلا. تعال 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 اقول لك شيء يا جماعة، سارة هلا راح تزعل. تعال تعال، أنا عامل فيكي مقلب التجاهل. يا جماعة، من أول ما صورت الحلقة، من أول ما فتحت الكاميرا، ما بعد حكيت معه حتى هلا، وحتى مسكر الكاميرا على فكرة، يعني لحتى نهاية الحلقة مشان ما يخرب المقلب. فحتى تنقي لي حرام، تقول لي هي هي حلوة، بيجي أنا بختارها من دون ما بحكي معها، بلبس جاكيتها، بعمل هيك، بوزن كذا. طب قول لهم هلا مين نقاهم كلهم؟ فحبايبي تجاهلت سارة لمدة يوم كامل، واللبس هي نقت لي اياه. طبعا انا كمان ذوقي هيك، انا يعني انا وياها نختار نفس الشيء. انا قلت لها بدي هيك، انا فرجيتها اللبس على الانستغرام، قلت لها بدي مثل هذا الشكل، ورحت انا وياها واختارت لي كل شيء، كل شيء، حتى البوط كنت بدي واحد غيره جابت لي هذا، فلما لبسته عن جد اخذت برايها. فشكرا حبايبي لكل حدا شاهد الحلقه، بحبكم كثير. يا جماعه الخير، اي حدا حاب يشتري اغراض لاولاده لكذا، محل الريال او شو اسمه، بيبي راس، بيبي راس، البيبي راس، روس، البيبي روس او بيبي راس واحد، اسعار عاديه يعني. قد ايه حقهم هاد سنة؟ 130 يورو. 130 وهذيك ب 20، 150 يورو يعني. وصرت جايب له هدول تقريبا، وهلا كنت رح اجيب له سياره حقها 200 او 250 ما بعرف بالضبط، بس مو هلا، ما بيعرف يركي ظهره يوجعه، لانه ويوجعه صغير ما بيقدر يسند حاله. وبس، هاي حلقتنا اليوم، حبكم كثير حبايبي، واكتبوا لي تحت بالتعليقات يا جماعه. حمزه بابا كمان بده يحكي. ايه ايه هو كمان عم يحكي لكم شوي. حبايبي اكتبوا لي تحت بالتعليقات افكار مقالب باللغه العربيه، لا تكتب بالاحرف الانجليزيه لانه ساره ما بتعرف تقرا عربي. خذ راحتك حبيبي واكتب المقلب اللي بدك اياه، ساره ما بتعرف تقرا عربي غير بالاحرف الانجليزيه، او هذا انستغرامي وهذا انستغرام ساره، اكتبوا لي على الانستغرام مقالب لإلي، واكتبوا لساره مقالب لإلها لحتى نعمل ببعض. انا محتواي مقالب من هلا اعملكم، واحيانا بعمل مقالب يعني يوميه، مثل اليوم مقلب التجاهل، بنفس الوقت عم نكون عم صور vlog. حبكم كثير حبايبي، السلام عليكم. bye bye.